مساء الخير زينة العميرات، إن شاء الله تكونوا بأحسن الأحوال يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. إذا في الفيديو هذا جبت لكم gommage تقشير و même temps تبييض، ما فيهش كامل يعني حاجات كيما نقولوا متوفرة في كل بيت. عندنا une cuillère تاع قهوة بودغ وعندنا une cuillère تاع العسل، نخلطهم très très bien. انا زدت لهم زوج قطرات فقط تاع ما باش تخلط لي مليح مليح. من بعد ديريه على الوجه او على اليدين او على الرجلين، يعني اعزكم الله. هذا ما كان. اذا هذه الوصفة نحتاجوها بزاف بزاف في الفصل اللي رانا فيه، فصل الصيف. اذا ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحتكم البنات، نلتقي في فيديو اخر. فضلا وليس امرا، يعني ما تنساوناش ب j'aime، commentaire شباب كيما نتوما، و abonnez في القناة تاعي باش تكبر العائلة تاعنا. تهلاو في روحتكم، مع السلامة.